السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في cuisine المسيح فاطمة. اليوم ان شاء الله نشارك معكم طاكوس كيجي رائع. الا دان غسلته ورقدته مزيان كما كتلاحظوا معايا، درت له شوية ديال الثومه والمليحه كما كتلاحظوا معايا، شرملته لانه هو déjà عندي مغسول بالحامض، ودرت له التوابل ديالو كاملين كما كتلاحظوا معايا. كيجي رائع وكيجي لذيذ بزاف. عندي هنا الثومه بودره، عندي تما العطريه ديال الدجاج والثومه بودره، عندي شوية ديال الابزار كما كتلاحظوا معايا، وكنشرملوه وكنديروا المطرد لان المطرد ضروري كيجي في الادان وفي الدجاج كيجي رائع، كيجي المذاق ديالو زوين صافي. وكنخليوه. وعندي هنايا دانون مسوس طبيعي باش كنشرملو الدجاج، باش كيجينا باش كنشرملو عفوا الادان باش كيجينا زوين، يعني كتجي هاد التشرميله زوينة صافي. كنشرملوه وكنخليوه على جنب كما كتلاحظوا معايا، يعني ديك la dinde كيفتنا بداك دانون مسوس كيجي رائع وكيجي زوين، جربوه صافي. وكنديروه في الثلاجة وكنخليوه حتى كيتشرب، الا كان عندكم الوقت خليوه مزيان صافي. وكنديرو هكا في المقيله كنسوطيه. عندي هنا la sauce ديال الفروماج يعني كتجي رائعة، وعندي هنا المايونيز، وعندي الصلصه الحارة يعني كتجي رائعة. هنا الورقة ديال الطاكوس صوبتها يعني في الدار كتجي زوينة بزاف صافي. كنجيب الورقة ديالي ديال الطاكوس وكنطلقها وكندير la sauce algérienne، كنخلطها مع الصوص، اي صوص بغيتو ديروها، كنخلطها مع المايونيز وكندهن بها الخبز ديالي كما كتلاحظوا معايا. كتجي رائعة وكتجي زوينة بزاف، كيجي الطاكوس ديالنا بحال ديال الزنقة كيجي زوين. كنديروا شرائح ديال الفروماج كما كتلاحظوا معايا، fromage sandwich، وكنديروا ديك الطريفة ديال la dinde ديالنا اللي مشحرين كما كتشوفوا معايا، يعني كيجي لذيذ. وكنديروا بطاطا مقلية ديالنا اللي déjà قلينا الفريت ديالنا، وكنديروا ديك la sauce اللي بالفرماج كتجي زوينة بزاف وصافي. وكنطويوه وكنحطوه حتى كنبريسوه في البانيني. انا درتو يعني كونجليتو في ال congélateur، ملي كتبغيوه كتجبدوه يعني كيجي رائع وكيجي زوين بزاف. انا هادو هما خرج لي هنا 7 الوحيدات. المهم شاركت معكم الروتين ديالي ديال النهار. هنايا عندي كيلو ديال الدقيق ونص كيلو ديال الفينو. غنعجن معكم واحد القريشله بلديين ديال الدار. عندي نص كيلو ديال الفينو وكيلو ديال الدقيق من النوع الجيد. عندي خمارة حمراء من فئة 8 غرام. كنديرو كلشي كنغربلوه وكنديروه. عندي هنا كاس ديال الحليب كما كاس ديال السنيده. المهم هادو القريشات بلديين كيجيو زوينين. وعندي هنا 2 معالق كبار ديال النافع منقي مزيان، ما محمر ما حتى شي حاجة، كنحكو بين يدينا. عندي هنا شوية ديال الجنجلان وحبه حلاوة كما كتشوفوا معايا، يعني كيجيو هاد القريشلات زوينين. وكنديروا الخميره ديال الخبز وكنعجنوهم، لان عي هادو عي بلديين كيجيو رائعين وكيجيو زوينين. انا غنعجنهم معكم وغنصيفطهم للفران ديال الزنقة، يعني كيجيو رائعين. وهنا عندي كاس ديال الزيت مخلط مع الزبدة، نص ديال الزبدة ونص ديال الزيت، كنخلطهم وكنعجن بهم يعني القريشلات ديال، وكاس ديال الحليب مع كاس ديال السنيده وكاس زيت مخلط بالحليب، وكاس ديال كاس ديال السنيده وكاس ديال الحليب وكاس ديال الزبدة والزيت مخلطين صافي. كنخلطوا العناصر كاملة كما كتشوفوا بطبيعة الحال ومليحه. كنخلطوا كنرملوا ديك العجينة بين يدينا وصافي، وكنعجنوا بالمية دافيه عادي، يعني كيجيو ديك القريشلات زوينين، كيجيو رائعين، كيجيو هكا وكيجيو زوينين هكا. ونديرهم حتى في الثلاجة وفي ال congélateur، كيصبروا معنا كيبقاو مزيانين، كيصلحوا للفطور الكسكروط، كيجيو زوينين بزاف صافي. دابا بالمية دافيه كنعجنوا العجينة ديالنا كما كتلاحظوا معايا، بالمية دافيه كيجيو زوينين صافي. كنبقاو هكا كنعجنوا بالمية دافيه حتى كنجمعوا العجينة ديالنا كما كتشوفوا معايا، كنعجنوها صافي، يعني كتجي رائعة وكتجي زوينة بزاف. والعجينه كنخليوها هكا خفيفة وكنخليوها كتختمر هكا، ما كندلكوهمش بزاف، يعني الا ما كنخلطوا ديك العناصر هكا وكنخليوهم كيخمروا، كندلكو معايا واحد دليكه خفيفة كما كتشوفوا معايا صافي. وكنلموا العجينة ديالنا وكنخليوها على جنب صافي. كنستمروا في هاد الطريقة هكا حتى كنكملوا. اي واحد كان عندكم العجانه ديروا في العجانه، المهم كما كتشوفوا معايا. صافي كنجمعوا هاد العجينة ديالنا كما كتشوفوا، كنعجنوها وكنغطيوها بالسلوفان كما كتلاحظوا معايا. كنغطيوها بالسلوفان كما كتشوفوا معايا. ملي كتطلع فيها الخميره عاد كنغطيوها، ملي كنطلع فيها الخميره عاد كنصوبوها. نتوما كتشوفوا ها هي دابا اختمرت لي مزيان. خليوها تخمر مزيان، نغطيوها ونخليوها في واحد البليصه حتى كتخمر. ملي كتخمر مزيان كتشوفوا العجينة ديالنا هي خمرات مزيان. صافي كنبقى نقرصوهم هكا كريسات غير هكايا، وكنقرصوهم لانهم عندنا اصلا قريشلات بلديين. كتشوفوا معايا عندنا قريشلات بلديين. صافي كنقرصوهم وكنحطوهم في ديك اللاطه كما كتشوفوا معايا، على ما كيرتاحوا شي شوية وعاد كندوز نقرصهم. صافي كنستمروا حتى كنكوروا العجينة ديالنا كاملة. نتوما كي كتلاحظوا معايا، واحد كنقرصهم وكنحطوهم في الطبسيل باش كيخمروا. يعني كيجيو زوينين وكيجيو خفاف، كيجيو رائعين، كيجيو زوينين. صافي كنقرصوهم هكايا وكنحطو في اللاطه اللي مدهونه عندي بالزيت، ولا ديروا فيها الورق ديال الفران. عندي هنا بيضة كندير لها واحد القطيره ديال الروح ديال الزهر. جربوا هاد القضية كتجي زوينة بزاف. كيجيو القراش ملي كيكونوا كيطيبوا كيجيو فيهم من ديك النكهة ديال الزهر، كيجيو زوينين بزاف. وديك الزفوره ديال البيض كتحيد، كيجيو زوينين هكايا. ملي كندهنوهم وكنرشوهم بالجنجلان كما كتلاحظوا معايا، وكنخليهم تطلع فيهم الخميره مزيان وعاد كنطيبوهم. صافي هكا كندهنوهم كما كتشوفوا معايا كاملين بالبيض، وكنرشوا لهم الجنجلان وصافي، وكنتركوهم يخمروا شوية وهكا. صافي ملي كيخمروا مزيان صافي كنديهم للفران. يعني كيجيو زوينين بزاف، نتمنى تجربوهم، يعني كيجيو رائعين. صافي كنرش عليهم هاد الجنجلان كاملين. بغيتو ترشوهم بشي حاجة واحدة اخرى يمكن لكم تدهنوهم هكايا حتى بداك ال pavot، عفوا بزرعه الكتان، تا هما كيجيو زوينين. ولكن قريشات بلديين ضروري خصهم الجنجلان. صافي دابا هما هذا كنتقبهم بالفرشيطه، لانه ما عندنا اصلا déjà بلديين، كنتقبهم هكا بالفرشيطه وصافي باش ما كيجيوش منفوخين بزاف. صافي كنخليوهم هكا. اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ديالي. مع السلامة.